والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما ثاني يا مولانا. نعم يا أستاذنا. نعم. واحدة يا شيخ محمود. ايه الحلاوة دي؟ قل لا إن أتبع قل هل يستوي الأعمى والبصير
افتح عليك افتح عليك. افتح عليك. افتح عليك ابو طه. افتح عليك ابو طه. ربنا يكرمك يا رب. عليك يا سيدي. ما علي من خلاص يا خلاص يا خلاص زي ما حضرتك خلاص يا خلاص يا وما عليك يا سيدي.
أليس الله أليس الله عايز اخد شرب شاي، عايز اخد مظبوط. اخد مظبوط. مظبوط. محمد الله عليك يا شيخ محمود. عليك. فقل سلام عليكم كتب ربكم على كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا وقفت عليك. وكذلك نفصل الآيات
شكر الله سعيك. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. الله صايعكم. الله صايعكم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل قل لا عليك يا شيخ محمود.
من واحدة يا مولانا. إن الحكم الحكم إلا لله. كيف كيف يلقى والله. الله يفتح عليك. يفتح عليك يا شيخ محمود. إن الحكم إلا الله صاحب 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 إن الحكم إلا عليك يا شيخ محمود. على النصر حبيبي حق. قل إني على قل إني على ما عندي ما تستعجلون به ما